Yeah, this is the corridor and هذا شعب واحد، حدود مختلفة. هذه هي الحكاية، لب الحكاية متاع الكوريدور هذا اللي روسيا جت شافت بنات فما نهر، قالت خلينا نبني دولة من هنا ونبني دولة من هنا. هما شعب واحد، عرفت؟ بعدين جو قالوا نحن طاجيك واحنا افغان، وتدخل الى افغانستان تلقاهم، عرفت، طاجيك، افغان، عرب، اوزباك، نفس الشيء. ما فات ركبت مع واحد، بديت نقول له راني مشيت البلايص هذه وهذه وهذه، قال لي لا، هذوما الكل دولة واحدة، تقسمهمش حبيبي، كنا شعب واحد، راه جت روسيا قسمتنا.